معكم الناس ديال تماره. شحال من واحد كيسولنا على السلعه، كيقول لي واش هذا الموديل هذا الموديل. انا ندور لكم بالمحل نوريكم الموديلات كامل. بالنسبة للثريات ديال الليل ديال بيوت الناس، راه عندنا هاد الموديلات كاملين تقريبا ديال ثلاثة البولات، وكاينه ديال البوله وحده، وعندنا هاد الموديل هذا هو يلاه داخل جديد. وبالنسبة للاثمنه راه كنديروا اثمنه مزيانين، يعني ما كتجيش مبقاش تسول على الثمن. بحال دابا الثمن غتجي غتلقى الثمن العادي والثمن باش كنديرو مزيان، يعني السلعة ديالنا كاملة معلقه عليها الثمن ديالها. وبالنسبة للتريات ديال الصالونات، التريات ديال الصالونات عندنا فيهم ديال النحاس وكاين ديال الشجره، العبارات كاملين، والكريستال الابيض والكريستال الذهبي والابيض، وعندنا فيهم ال ovale، عندنا المترو والمترو 20 و80 و60 و40 و50. وبالنسبة للتريات ديال الكريستال عندنا حتى هما عندنا فيهم عبارات. وبالنسبة للاثمنه، اثمنه مزيانه، يعني راه كتشوفوا الاثمنه كنعلقوهم على التريات، يعني محتاج كاع نهضر لك الاثمنه. وكاينين ديال ال inox هما على برا، هادو ديال النحاس راه المهم راه وريتهم لكم العبارات ديالها كاملين من 50 بوله حتى لثلاثة البولات، 3 4 5 6 7 8 12 14 16 20. بالنسبة للتريات ديال ال inox عندنا فيهم تما العبارات. كاينه هاد التريه هادي راه فيها جوج ماركات، راه كاينه هادي 600 درهم وكاينه ال deuxième ديالها ها هي 450 درهم، راه فيها جوج ماركات هادي. وبالنسبة لل localisation ديال المحل، ال localisation ديال المحل راه كنتواجدوا حنايا حدا المسجد الهدى، شارع 51، شارع 51 مسجد الهدى، شارع 51 مسجد الهدى. مرحبا بكم في المحل.